বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ইয়া আল্লাহু ইয়া রাজ্জাকু ইয়া গনিয়্যু ইয়া ফাত্তাহ। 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 ইয়া আল্লাহু ইয়া রাজ্জাকু ইয়া গনিয়্যু ইয়া ফাত্তাহ।
يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح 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 يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح
يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح
يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح
يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح
يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح
يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح يا الله يا رزاق يا غني يا فتاح